Intitulé جزائري. جزائري، هذا بودكاست الاول تاعنا، انت جزائري، فاهم؟ انت جزائري. ما تجيكش bizarre، الجزائري المعروف، حنايا معروفين صحية لافوف. واه، نديروا الحس حنا. نديرو الحس. Donc donc الجزائري معروف. باللي يدير الحس. باللي الجزائري معروف ولا ندير الحس وفي بصح ما نكملش l'idée تاعي، صح، معليش. روح. Bon، قلنا الجزائري معروف باللي يبغي يهضر في ال football، يبغي يهضر في la religion، يبغي يفتي، يبغي كل شيء. حس. حس جزائري جزائري. فيه. Donc مرحبا بكم معنا في اول حلقة من جزائري. مرحبا، انا رحبناهم، دروك خاصهم entertainment. قول لهم شو ال entertainment، شو هذا؟ شوف، أنا القهوه، شتا القهوه. Bon، غادي نحكي لكم على القهوة تاعي. اصبر اصبر اصبر، خليني نحكي على القهوة تاعي. So morning never change. Some mornings، عاودها مورايا. ما كناش اس. Some mornings. ما كاينش اس. ما درتش اس. شوف، انا راني ضارب الكران. Donc انا مش عارف. راني ضارب، اسمع، راني ضارب سامي الكران. واه. رانيش مضوي. واه، l'énergie راحت لك. Bon، هي قلت لكم على ال mornings تاعي، وقت قبيلة كان قبل ما تجي الموضوع شباب، موضوع شباب بزاف. عباك شهو ولا لا؟ اللي هو؟ كنا نهضروا على ال changement، على القراية تاع كتوبة وكلش. السي الياس قال لي كون راني قاري اللي راك قارية انت كون راني قاعد في الجزائر. واه. قاري مكتبه تاعي. مانيش قاري مكتب، what، مانيش قاري مكتبه. شوف، مع des années tu accumules les informations، mais ça change pas le fait. هي الحاجة اللي كنت نقولها. علاش؟ ماشي يشرح في الكاميرا. Normal. لا، عيب عيب. لا اله الا الله، هذو بني ادم تاع دروك غادي نبقى نجمع كيما هكا، نحس روحي في قهوه. واه، c'est vrai، اي نديروها في الشريفي، نهضروا في الشريفي. بودكاست numéro 2 هادشي. اي، نديروها في الشريفي، اي. لا لا لا. الناس تفوت عليك هكا. لا لا. صح، المهم كنا نهضروا على الاخر. يا سي زكريا، السي الياس قال لي زعما كون شغل كنت تقرا بزاف، كوني قريت بزاف، كون راني دروك كيما نقولوا حاكم l'Algérie بال knowledge تاعي. هي الحاجة اللي كنت باغي نقولها لك قبيلات، وكنت بالك انت توافقني في الراي تاعي، اللي هو كاين واحد ال paradoxe يقولها le paradoxe de savoir. هذا le paradoxe de savoir، c'est quoi؟ يقول لك كوما تقرا بزاف كوما تولي متشائم بزاف. كنت حاسب ما كايناش منهم، واش كنت حاسب بلي زعاقه، parce que اينشتاين هضر عليها، نيتشه هضر عليها، ستيفن هوكينغز اللي السيد ما كان عنده لا يدينا كرعينا والو، هضر عليها. شغل beaucoup de savants هضروا عليها، ماشي واحد. فرويد اللي كان مهبول، تقرا عليه فرويد اللي كان يبغي يموت. تقهوينا قبل. C'est vrai، تقهوينا مع فرويد، الدس هاكسلي، حتى الاخر قول لي اسمها تاع l'évolution، قول لي عليه. داروين. داروين، تشارلز داروين هضر عليها. C'est le paradoxe of knowledge. علاش راك دير هاك؟ Communiquer ما تكومونيكيش، تسمع لي وعلق عليها. Communiquer معاك. هي قلت لها، شو قلت لها؟ الياس سمعني parce que هذه intéressante. الياس. الكاميرا. صح. يا يقول يعني هذيك بس. لا، هضر normal. نهضر ولا ما اسمع لي؟ بصح اللي باك تسمع لي. ندير بيك أنا. لا، هذه راك تهضر معاهم ولا راك تهضر؟ راني ندير معاهم كاع، بغالكم اخ سمعوا لي صاي، نسمع نهضر. هيا c'est bon، قلت لك هذا ال paradoxe هضروا عليها بزاف تاع les savants. Le dernier اللي قريت عليها هضر عليها explicitly شغل هانانا، c'est bien البير كامو. عرفوا البير كامو؟ Bien sûr عرفوا كاع البير كامو، c'est un Algérien، écrivain، philosophe، voilà، un pied noir. هو هضر على الاخ كسموه، هضر على مع العلم كون نلبس هاد التريكو ولا نهضر في بودكاست. نعم، غير ال tricot. Tricot تاع بودكاست هذا. اي، اش قال لك؟ قال لك كما تقرا بزاف كما تولي متشائم بزاف. انا ما كنتش نامن بها، بصح récemment راني نامن بها، parce que كما تقرا بزاف tu te rends compte بلي t'as little time to change. شغل قولها لي بالعربية، شوف، you have little time to change. شغل عندك وقت صغير باش تبدل الامور، باش تبدل l'Algérie، باش تبدل بنادم، باش تبدل اي حاجه، حتى روحك، وعندك وقت قصير بزاف. هي général بالبزاف. généralement شحال ما تكون تعرف، شحال ما تولي ت remarquer les imperfections. les imbéciles heureux، نسميهم les imbéciles heureux. تامني، je veux être un imbécile heureux maintenant. في هذا القيس راني باغي نكون un imbécile heureux. كاع باين نكونوا imbéciles. Parce que علاش؟ Tu te sens libre, tu te sens. انا بعدا كي نشوف واحد un imbécile heureux كيما راك مسميه انت، j'aime pas هذا le terme، بصح نسموه كيما هكا. كي نشوف بنادم هكا برا هكا imbécile heureux هكا يلعب فرحان، ناس ملاح. والله راني sérieux، والله. ديروا هكا كلشي هكا. والله راني sérieux، اقسم بالله. شابين وكاع. روح روح. راك خليني نهضر. روح. نهضر وقلت لك كي نشوفوا من دوك les imbéciles، والله راني sérieux، راني نقول لكم حاجة من قلبي، لا تتمسخروا بي، والله راني sérieux، والله يا الياس راني sérieux. نسمعوا لك، روح روح. والله لا. نسمع كي لك، نشوف حنا نسمعوا كي لك، نشوف أنا واحد imbécile heureux كيما سميتهم انت، شغل la jalousie، كي يقول لها la jalousie، الغيره، شغل شوف هذاك، شوف. شغل لا والله راني sérieux. ما مش هذاك. مانيش باغي نخمم يا سيدي، مانيش باغي نخمم، مانيش باغي يكون عندي انشغالات في راسي. باغي نوض الصباح نروح نخدم بهذيك اللي قلت سميتو انتم modern day slavery. نوض الصباح نخدم، نعاود نولي للدار نرقد. همي الوحيد هو نجيب الزيت. اني باغيها هاد الحياه، راني باغيها. والله راني sérieux، والله ماني نتمنيك، اقسم بالله راني sérieux، راني باغي نعيش هذيك العيشه. مانيش باغي نعرف ونعرف مونتاج و des vidéos influenceur بارين bla bla bla، non، j'aime pas ça. انا راني باغي نكون مهني حدي في عقلي. تبغي تنوض على صافي، على بالك بلي هذاك ال cercle vicieux. هذا اللي حوس عليه هو ماشي مهني يعني. واه ما ماشي مهني، je sais، ما كانش واحد اللي راه مهني. دير la situation تاعك سي محمد، دير انت واعي تعيش هذيك الحالة الحولة. كيفاش مانيش باغي نكون واعي؟ صح، impossible اخر. طريقه. هذه هي، ما نقدرش ندوي، ما نقدرش نعاود نديرو تاع دكتور سترينج ولا حاجة كيما هكا. قال دير هاك، عاود ولي ال rôle حتى ال time stone وتهرس، ما بقاش. لا، روح عند خاص d'autres univers. البوليس تاع ال time عندهم هكا تحل الحجر، الحجر. شتا تاع لوكي هذيك البوليس يحضر. شو طانوس يروح على باطل طانوس. قال له حنا نديرو بيهم في الوراقي. المهم نعاود نولوا الموضوع تاعنا، هربنا. شو الموضوع تاعك؟ انت راك داري تنوض على 7 تاع الصباح. انا ما نوض على 7 تاع الصباح. صح. نتقهوى. شو déjà الاولى انت ما تنوضش على 7 تاع الصباح، mais معليش. معليش. تنوض على 7 تاع الصباح. اليوم نضت على 5 تاع الصباح، تسمى ما تجينيش، روح. تنوض على 7 تاع الصباح. نوض على 7 تاع الصباح، نتقهوى شريفي، روح زيد. تروح تخدم على 8 ولا 8:30. واو. تخرج على 12. خرج على 12. تروح تفطر. نروح نفطر. هذا الا كان distance قريبه تاع الخدمة للدار. صح، نقولوا distance قريبه. Sinon تدخلها غير عصبان. عصبان صح، معليش نقولوا قريبه. قريبه. راني متزوج وصوالح. صح. زين بعد شوية، من بعده شويه. ايوا. هيا هيا. قاعد نشبه هكا وما نبانش. زيد كمل لي السي زكي الشباب. السي الشباب. هيا. هيا و ها هي الزوج دخلت لا، ماشي نخدم. الزوج، الوحدة. 1:30، 1:30 نخدم. هذا بسم الله كان الزوج، فاهم، هذا ما تخش. 4، 4:30، باش بشوية بشوية تولي كيفهم، تولي تمشي. تولي ما تخدمش. قال والله تخدم مريضة. ساعة، ما مريضة. واه. بصح هاد النوع باش تخرج تتقهوى، مش زعما باش تخرج تحوس. واه، غير باش تخرج واه، تتقهوى. واه. ماشي متحوس، انت انسان. صاي انت esclave. صافي. مع احتراماتي للناس كاع اللي تخدم في الاداره، زعما c'est un cercle vicieux. مانيش عارف، انا تبان لي. الحياة ويجيبوها معنا. واه. وهذاك يعطوا دراهم باش يبان. صح. ويا ربي لا قديت توصل للماكله بلا ما نجو كي تجيب الباص. لا لا والله لا، راكم غالطين. فيه منافع، فيه شفتهم انا اللي نشوف فيهم، اللي عايش معاهم. لا بصح فيه منافع وفيه مساوئ، فيه منافع وفيه مساوئ. مآسي مآسي صح، روح. مآسي الغلا مآسي. à part الا عندك ورد وباغي تدخل خطر شحال من واحد لقاها واجدة مهني مهني في حياته، سبحان الله. هذيك 3 مليون هذيك ما يخرجش فيها même pas، هذيك اللي لحقت 3 مليون راك طير. صح قلت لك فيه، انا je crois بلي ما كايناش حاجة فيها مساوئ، كاين فيها منافع تاعها، من بينهم ال sécurité sociale. ايوا la sécurité. ال sécurité sociale، نقول لك sécurité sociale 80% تخلص الدواء زعما غير. مانيش على ال sécurité sociale. la retraite. ماشي على هذه ثاني، la retraite ثاني، هذيك 2 مليون ولا 3 مليون تهضر عليها، هذه تكون كاينه، هذه تكون كاينه، هذه تكون كاينه. ماشي نقول لك شادي naviguer في الوسط، والله كاين بزاف ناس نعرفوهم ينافيكو في الوسط normal عادي عايشين. حبسوا من الخدمة، حبسوا كي شافوا باللي فيها navigage، كي شافوا باللي فيها navigage خرجوا من القوقعة. تبداها بال navigage. تبداها. لا لا، راني على العكس، تبداها ال navigage واعرة واعرة بزاف، surtout في بلاد كيما الجزائر. مانيش عارف، مانيش باغي نهضر على الجزائر، بصح quand même غادي نهضر على الجزائرية ولا ما نهضرش على الجزائر؟ الجزائر خويا، انت جزائري. والله جزائري. جزائري شابه بزاف. البارح كنا هذيك هي، افتخر خويا. لا c'est vrai. رفع راسك ابا، ما نكمل la suite. شوف ابو علام، انا من الناس اللي مانيش باغي نقول لك نبغي الجزائر، parce que ما كاينش اللي ما يبغيش الجزائر، فهمني. كاين طبعا. voilà، متصنعين هذاك الحب. ماشي متصنعين، ما يعرفوش، ماشي واعيين، نهضروا عليها، ماشي واعيين بلي هو ما يبغيش l'Algérie. كاين خوان يبغي l'Algérie؟ لا. كي ما يخدمش اللي يبغي l'Algérie؟ لا. صاي هو واعي بلي انت كي تدخل، غادي تدخل تخدم في الادارة وغادي تقعد ايه تنشا الغاشي، يدخلوا عندك الغاشي تقعد تنشا فيهم. تولي ما تبغيش l'Algérie. ما تبغيش l'Algérie، تولي اداري. يا ودي. مع احتراماتنا الاداريين، كي نجي عندكم باش ندوموندي S12 عطونا. صاي بقى لك كاش S12 هذه بالدخله. انا esclave. ماشي هما esclaves. انا esclave حرية. عندك وقت محدود في حياتك، بعدك المشتى ما تبقاش قاعد تكحل، نقولوا بعدك هكا الصيف نهار والله. تخرج على 4:30، عندك كان laps de temps تقد تهوت تبحر فيه هكا، هذه الى ما خرجت من دكدك بالعيا. مانيش عارف. المهم en tous les cas en état moral j'aimerais être، والله لاني sérieux، والله لاني sérieux، اقسم بالله لاني sérieux. je veux pas être واعي، والله je veux انا لا نهضر على en état moral، ماشي en état. واعي ونعرفوهم خويا وناجحين وما شاء الله عليهم. ماشي نقول لك انا ناجح، لا، شكون اللي قال لك انا ماشي ناجح؟ راني ناجح بالنسبة لروحي، راني ناجح. شنو؟ ولا راني sérieux. نعطيك imbécile. شكون لك انا مانيش ناجح؟ انا bien sûr راني ناجح، الحمد لله يا ربي. صحيح. صح. نعطيك imbécile heureux. شوف. قلت لك imbécile heureux. اعطيني imbécile heureux. محبوبة الجماهير. شكون هذه؟ محبوبة الجماهير. كاين شحال محبوب الجماهير؟ لا، محبوبة واحدة، كاين محبوبة واحدة. شكون؟ Bébé d'amour. هذيك imbécile heureux؟ Non, je crois pas. Acter imbécile heureux. هذيك what acter as imbécile. Act. Non, je peux pas, je peux pas. Act like a fool. بصح لا، اسمعني، لا لا، اسمح لي، اسمح لي، لا لا، you act like a fool and being a fool is totally different. كاين زوج صوالح ما يتلاقاوش. كانت being a fool. شوف. شوف، est-ce que تفرجت الحلقة، تعقل على الحلقة تاع اي بشوي، خليني. غادي نعطيك. ما تقاطعنيش، ما تقاطعنيش. نقاطعك في هذه، غادي نعطيك un exemple، هذاك ال dessin animé اللي كنا نتفرجوه. تاعش؟ اودي نسيته، نسيت كي يسموه. واه c'est bon، نتفكر كي يسموه. زيد قدام كرسي. تاع انايس، تاع انايس. Gumball. Gumball، اه الرب Gumball. انايس نبغي. شكون ما يبغيش انايس؟ تنبغوا Gumball، bon Gumball. واه مال هيك Gumball. Gumball c'est un imbécile heureux، Gumball c'est un imbécile heureux. واه واه. Gumball وبواه. C'est des imbéciles heureux. كابينها غاية في حياتهم. عايشين غاية. Bien. واه صح. Bien. بايا ما يخدمش. وانايس مالها مرتها تخدم عليها. واه ما يهمش. ما ديرش عليه. ما يهمش les cultures, ça se discute pas. صح ماشي عيب، ماشي عيب، ماشي عيب. جديده، شفتها جديده. ماشي عيب، مهم فاهم، ماشي عيب، مهم فاهم. واه انايس تعقل الحلقة اللي بغات تولي تولي stupide. تولي stupide، صدقت صدقت لها. ما صدقت ترنك واش ما صدقت لا. لها. فهمت le concept d'être imbécile, mais ما عرفت بلي elle peut pas être imbécile. واه. Elle est née comme ça، الله غالب، زايدة كيما هكا. إيه، سبحان الله ما تلقاش. نعاودو نولو l'exemple نتاع bébé d'amour. بسيط انت ب l'intelligence. ايوا voilà، هذه هي اللي مانيش باغيها، هذه هي اللي مانيش ربي باغيها. عطاك IQ طالع خويا. ما عندي بيه ندير بيه، ما عندي ما ندير بيه يا سيدي. لا ما لا عندي ما خويا ندير كونك بيه. يا سيدي، intelligent. لا، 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 كونك لا. intelligent خويا وخدم يا ودي عقلك. نقص. سبحان الله، خدم عقلك. سلبي. شوف شوف، خدم عقلك وخدم les imbéciles heureux. قلت لك خدم. واه واه. L'intelligence تاعك. يو فكرك بالشهاده، عباك شكون l'homme le plus intelligent à travers le temps؟ شكون؟ Non, c'est un Vérifie، وقيلا حبست الفلاش، حبس ان شاء الله. هاي تفيلمي. عرفت فيلمي. ايه كرهت. الفلاش هي. L'homme le plus intelligent du monde, c'est bien عاش في الوقت نتاع اينشتاين وكان ال IQ تاعه 300 300. السيد كان فلاح، تلقاوه فلاح. طيب كان فلاح en même temps يحل les équations de maths, les équations تاع physique. مد عاون ستيفن هوكينز كي كان صغير، عاون اينشتاين، عاون شحال من بنادم. كي سقساوه قالوا له زعما علاه راك فلاح وكلش، قال لهم I have chosen to be this, this is me. Mais ما قادش نهرب على la vérité اللي هي انا intelligent بزاف ولا كنعاون. مشى عنده باش شكون اللي découvra ه؟ شكون؟ اينشتاين. صح. اينشتاين هو اللي découvra ه. كان اينشتاين كان فيه une crise existentielle. هذه في الكتاب نتاع اينشتاين Comment vivre heureux، واحد الكتاب شباب بزاف، قريتها ما عندهاش بزاف. قال لك كانت عندي une crise existentielle، كنت باغي نعرف لا انا هو l'homme le plus intelligent du monde. Alors قال والله لا نحوس à travers le temps. تلقى واحد الباز عنده chinois عنده 14 ans، كان دي زوج تاع دكتورات، 14 ans كان دي زوج تاع دكتورات وراه يقرا في الثالثه. صاي كي قضبه اينشتاين بطحه parce que l'expérience تلعب دور، فهمني؟ صغير السيد، صغير بزاف، c'est vrai intelligent، يقدر يحل les équations بصح ما عندهاش l'expérience في الحياه. صاي قاعد يحوس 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 يحوس، تلاقى هذا الفلاح voilà. واللي قالوا له عليه شغل لي هكا des locaux في الامريكان، قالوا له عليه، قال له voilà السيد intelligent بزاف، راه عنده هي دار لك، راه عنده قاعد يحل les équations. حله واحد l'équation اينشتاين قعد فيها beaucoup beaucoup de temps باش حلها، la relativité spéciale ماشي générale. الياس regarde، relativité spéciale ماشي générale، كاين relativité générale, relativité spéciale. هو حلها له، كي حلها له قال له oh ثم انت intelligent. داوه le labo باش داروا له هذاك ال IQ test وصوالح مخه، داروا ال diamètre تاع مخه، ال IME تاع الاخر، l'électricité ما بين les neurones، تلقاو بلي سيد 3 fois plus intelligent que اينشتاين. صح. صاي تسمى اينشتاين كان في ال deuxième position. مفيد. المفيد c'est que هذاك السيد il a choisi d'être un imbécile heureux خوتي، un imbécile heureux فلاح bien bien. ولا مانيش نقول لك زعما كي شغل نمشي. ركبت على الفلاحة تاعها، شد بالك الفلاحة تاعها كانت ناجحه، بالك السيد كان ناجح. Normal ماشي ناجح، ماشي ناجح. خدام عند روحها. واه bien sûr. Ça y est, c'est pas un imbécile heureux. Parce que الفلاحة تاعه c'est ça تاع بويا plutôt. تاع تاعه. بوا ولا تاع خدام عند بوا، ماشي عند الشعب. واه. بوا ماشي imbécile. Déjà هاد الكلمة ما عجبتنيش، ما نقدروش نبدلوها. نقدروش نبدلوها، c'est un imbécile heureux. لا. Imbécile heureux شكون؟ شكون؟ عايش يوم الصباح ما يخدمش ويخدم عند الاخر، يخلص على حسابه، يموت. مانيش عارف. بصح هذاك لا. C'est l'intérêt تاعها باش تشوف كان des صوالح اللي ما تعرفهمش انت. واه كان يعاون les savants، بصح ما كانش le mode de vie تاعه هو معاهم les هذاك. savants، معاهم les étudiants اللي مساكين، يعاون les savants aussi، يعاون les savants. واه عاون des savants، bien sûr عاون des savants. يوصل حاجة اللي ما يوصل لها حتى واحد، تعاون savant. C'est vrai، c'est vrai، c'est vrai. على قلت ميتا لك، شوية شوف هذه مليح. ال sujet هذا اللي نهضروا فيه، على قلت لك روح تفرج Don't Look Up. مانيش باغي نتفرج. تفرجها والله، شباب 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 بزاف شباب. Le contenu تاعه، le contenu du message تاعه. شو اللي تكون انت شباب. عجبتني. تقول كلام تحس داقة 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 دقت انت تاني بقى، يا ترى حلو ولا لا؟ عسل. ليوناردو دي كابريو دقت هذول. لا لا والله sérieux. والله je parle sérieux. انا بني ادم اللي كل زعما يعطوني le choix. انتوما ثاني راكم تفرجوا، روحوا تفرجوا Don't Look Up. لا. Le message تاعه والله لا le message. صح، نعاودو نقولوا on récapitule parce que ما باقيناش بزاف. شوف. Est-ce que كون يعطوك choix، عندي سؤال ليكم للزوج. وال public ثاني. صح، و le public ثاني. ال public هو plus important على بالك زعما. واه c'est vrai، بلا بينا نقدروا نديروا والو. راه. C'est vrai، c'est We vrai. love. Est-ce que نتوما public ولا الياس ولا زكي، زكي ولا الياس، المهم راكم قاعدين هو راني باغي نروح، كون يعطوكم le choix، يعطوكم le choix، راك تسمع الياس ولا لا؟ واني اسمع. Le choix، يعطوكم le choix، قال est-ce que راك باغي تكون واعي ولا ماشي واعي؟ يعطوا لكم في l'âge critique، صبروا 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 صبروا. ولوديا. مولودية انا نقول هنا في الاخر، والله راني sérieux، تبع معايا. يعطوا لكم في l'âge critique اللي هو young adult، اللي هو 18، l'âge critique، فاهمني؟ L'âge critique اللي هو 18، يعطيكم le choix، قال الياس باغي تولي واعي، زكريا باغي تولي واعي، نقدروا نطفوها، نقدروا، est-ce que تطفيها ولا ما تطفيهاش؟ لا لا لا، awareness، الوعي. واه ما نطفيش. واعي. ما نطفيش، ما نطفيش، ça va pas la tête خويا، ça me permet de me distinguer خويا، تبان في وسط، تبان في الوسط. مانيش باغي نكون بان، انا من الناس كون كان على بالي بلي هذا انا هذا ما curse. نكون بان، بصح نكون واعي. السلام عليكم، نحتاجها في حياتي. تحتاج في حياتك خويا، يولوا يقيدوا. انا كون كان على باغي بالي نسقسيك. بلي صح، باغي نسقسيك، باغي نسقسيك. والله باغي نكون. لا، غادي ندخلوا في هذه ونختموها. Est-ce que انت شفت انسان واعي ملي بدات هاد la crise لا، que ce soit تاع السميد، que ce soit تاع الحليب، que ce soit تاع الزيت، est-ce que انت شفت انسان واعي في وسطهم؟ لا، impossible. Impossible. Impossible، بصح هذاك الانسان واعي ما راحش ياكل. ياكل، يقد ياكل. Parce que parce que ماشي واعي، parce que ماشي واعي يروح يدابز. اه c'est sûr، c'est sûr، مانيش عارف. Une guerre contre la survie خويا، نحن شيطان، on est pas dans une jungle، ما راناش في غابه، كاين. هذه غابه، هذه غابه. كي ما تكونش واعي، شايف la différence؟ شوف la différence، خمس بوادات هكا ودوبز وكوبا. لا ما لا، زعما ما قدرتش نروح نشري خمسه، نشري واحد. Logiquement، la logique تاع العقل تقول خويا كاين. بصح كاين، بصح هذوك اللي هم اللي عيطنا لهم بزاف. نروح انت فاهم. هذاك ما ماش فاهم، هذاك هو اللي خسر عليك انت. Parce que ماشي واعي. Parce que يعرفش روحه بلي هو un. Parce que ماشي واعي، بصح راه يخبرني انا. واه يا حسرة. الا يرفدوهم ويدونا يعيشوا وحدهم، ولا يرفدونا حنا يدونا نعيشوا وحدنا، تبارك الله خويا، الواعي مع الواعيين، لا واعي، بصح ما c'est un complément. شوف، معادله، معادله، ما تقدرش. معادله؟ معادله، معادله. يقول لك انا واعي. معادله، معادله، معادله. انا هذه هي، مانيش باغي نكون انا واعي، انا الناس تقول لي انت واعي، انا ما على باليش بلي انا واعي انا. ما تكونكش واعي، كونك غير فاهم. كيفاش فاهم؟ الوعي هو الفهم زعما. واه زعما ما قلتليش حاجه، فهمني. Une certaine différence. الوعي صافي تفهم حاجه. تفهمها. تفهم بلي هذيك اناليزيها، الوعي تاناليزيها. هاد la chose انا ما بقاش نديرها. سما نيشان، سما الفهمه والوعي كيف كيف. المهم الحاجة اللي ما نوصلها ce que انا من الناس اللي ما راش باغي يكون واعي، باغي نكون بنادم عادي. باغي تكون stupide. Stupide، c'est bon، ça y est. لا ماشي هاك. المهم صاي. شحال باقي؟ باقي تكمل صاي. ايوا راه غادي تكمل نختم. couper لك غير تختم باش ما تجيش couper. الفايدة والحصوه، شنو هو le message اللي غادي نمدوه هنا؟ ما تقروش بزاف كتوبه. لا عندها قراو بزاف، ما ديروش عليه. شوف كي تتعلم ديروا ال j'aime. كي تتعلم، شوف شحال ما تتعلم حاجة، خليني نهضر مع le public. شحال ما تتعلم حاجة، le cerveau تاعك، المخ تاع البنادم صار لها كيما الدار. الدار شواله ما فيهش تيوق. شحال ما تعلم حاجة، شحال ما راك تدخل de la lumière، شحال ما راك تحل الطاقة، شحال ما كاين la lumière، شحال ما كاين l'éclairage، تفرع التيوق، شحال ما كاين de l'air، الهواء. Donc de préférence ماشي غير تقرا الوعي، مش تاني ماشي تقرا كتاب، parce que نعرف بزاف des pseudo-intellectuels قرا زوج كتوبة تاع Albert Camus طايح intellectuel. راهي عايش فيا، راهي عايش فيا. اللي توسوس راني عليه، ايوا اللي توسوس راني عليه. والله راهي عايش فيا. قرا زوج حروف مع Albert Camus. لا ولا ماني عليك، انت قاري بزاف كتوبة بالشهادة. انت زدت عطيتني ال courage باش قريت انت ولي طاشي، الله يذكرها بالخير. امين يا رب. وبعد تجيبوها هنا تهضر لكم على الوعي. نجيبوها bien sûr، نجيبوها، تبان. En tous les cas وصلنا la fin تاع la vidéo، la première épisode، le premier podcast ولا la première vidéo. خليني نهضر معاهم ولا لا؟ لا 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 لا. هذا خدمها ختمها ختمها. نشكركم على، اصبر تشوف نكرر. نشكركم على حسن الاستماع، وان شاء الله ما نكونوش تقال عليكم. نشكركم على حسن الاستماع، اسمع، نشكركم على حسن الاستماع وان شاء الله ما نكونوش تقال عليكم. ما تنساوش تدعمونا ب like، partage. شو بالسيف عليك، بالسيف عليك، انت اللي راك تتفرج، بالسيف عليك تبارطاجيها لصاحبك، وصاحبك يبارطاجيها لصاحبك، وصاحبك يبارطاجيها لصاحبك، وهي رايحة الشجرة هكا تكبر ونكبروا، اسمح لي، ونكبروا la famille تاع جزائري. Inscrivez-vous تاني في الانستغرام، راه كاين الانستغرام تاعي دوك نحط le lien، الانستغرام تاعه دوك نحطه في le lien، الانستغرام تاع الياس اللي نشكروه بزاف، اللي هو كل شيء في هذه المعادلة تاني، هو le son، هو l'image، هو المخ اللي راه يخدم. شنو نزيدهم تاني؟ انت هذا راه يشطح. انا نشطح. انت راك تشطح. عندك. ثاني. خلينا نهضر مع الحباب الزين. انا always. خلينا انا لا اصبر تشوف. تاعي. و le slogan تاعنا هو افتخر فانت جزائري. ايوا. ال slogan تاعنا هو افتخر، you are Algerian. And as always. لا. لا لا. شابة شابة شابة، عجبتني. Goodbye, goodbye, bye bye, bye bye, bye. Hej då, hej då, goodbye, hej då، اللي هي الاخر اسمه goodbye في ال Swedish. Goodbye.